لو حابب تعرف من هم الأمازيغ ويعني ايه أمازيغ أصلا وبيعيشوا فين وايه اللغة اللي بيتكلموها وعدد الأمازيغ كام ويعني ايه أمازيغ أو بربر وجزئية ان الأمازيغ لهم تقويم غير تقويمنا الميلادي المعروف وانه بيسبق تقويمنا ب 950 سنة، فلو حابب تعرف إجابة لكل الأسئلة دي كمل الحلقة الآخر وخلينا نبدأ. في البداية الأمازيغ أو البربر معناها الرجل الحر، وهم من سكان شمال أفريقيا الأصليين وبيشكلوا جزء من سكان المغرب والجزائر وتونس وليبيا وموريتانيا وشمال مالي وشمال النيجر وجزء من مصر. بيتمثل في واحد سيوة وجزر الكنارة الأسبانية وبوركينا فاسو، وطبعا دي كانت الأماكن اللي بيعيش فيها الأمازيغ وهنتكلم عنها بالتفصيل. ودلوقتي خلينا أقول لك إن الأمازيغ بيتكلموا اللغة الأمازيغية وهي لغة من اللغات الأفرو آسيوية، وعدد الأمازيغ بيتراوح من 30 ل 50 مليون أمازيغ، وغالبية الأمازيغ مسلمين. والهوية الأمازيغية بتميل لأنها بتكون إثنولغوية، بمعنى إنها بتشمل كل اللي بيتكلموا اللغات الأمازيغية كلغة بالإضافة للي بيتكلموا اللغة العربية. واللغة العربية اكتسبها الأمازيغ من خلال التحول اللغوي أو الاستيعاب الثقافي اللي حصل في فترة الفتوحات الإسلامية. ومن أشهر الشخصيات الأمازيغية يوسف ابن تشفين ومحمد عبد الكريم الخطابي وزين الدين زيدان لاعب الكرة الشهير والمدير الفني السابق لريال مدريد. ودلوقتي ايه سبب تسميتهم بالأمازيغ أو البربر؟ اسم الأمازيغ بيعتبر من أقدم التسميات اللي عرفوا بها نفسهم، والتسمية دي بترجع لعهد رمسيس الثالث، وقدماء المصريين كانوا بيسموهم مشوش. وبالنسبة لللفظ الأمازيغي باليونانية كان بيطلق على شعب النوميد والليبو. أما بالنسبة للفظ البربر فمعناه في اليونانية بيرجع لكلمة بربروس واللي معناها الأجنبي غير اليوناني، واللي منها اشتقوا كلمة برابرا. وبعد الفتح الإسلامي كلمة بربر تم استخدامها وكان معناها السكان المحليين. وتفسير تاني بيقول ان سبب تسمية البربر بيرجع لملك من ملوك التبابعة اسمه افريقش ابن قيس، وده كان بيحكم اليمن. لما غزا بلاد افريقيا والمغرب وسمع لغاتهم وفهم اختلافهم قال ما اكثر من بربرتكم، وعشان كده اطلق عليهم البربر. وفي رأي تاني بيقول ان بلاد البربر والنوميديا ما كانش فيها سكان، واللي سكنوا البلاد دي من الجنس الابيض اطلق عليهم البربر. وفي تفسير اخير لسبب تسمية البربر بيقول ان الملك افريقش ابن قيس لما تهزم من الاشوريين او الاثيوبيين هرب لمصر، وفي خلال هروبه طلب من اصحاب الراي اللي معاه انهم يدلوه على الطريق الصحيح اللي هيسلكوه حفاظا على سلامه الجميع، فاشاروا عليه البر بمعنى الصحراء. كل ده كان توضيح لسبب تسميه الامازيغ او البربر بالاسم ده. وطبعا لو كنت لسه بتسمع الحلقه اشترك بالقناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ودلوقتي خليني اقول لك ان اسلاف المغاربه المباشرين بترجع لجمجمه تافوغال، واللي وجدت باقدم مقبره بشريه بالعالم. وتاريخ قدماء الأمازيغ بيرجع لحوالي 1000 سنة قبل الميلاد، لما سيطر القائد الأمازيغ شيشينقي الأول على عرش مصر سنة 950 قبل الميلاد، وأسس أسرتين فرعونية واللي هي الأسرة 22 والأسرة 23. واللغات الأمازيغية البربرية عبارة عن مجموعة من اللغات أو اللهجات الأفرو آسيوية، ومنها اللغة الريفية واللغة القبيلية واللغة الشلحية واللغة الشاوية واللغة المذهبية. وفي وقتنا الحالي مفيش لغة بربرية بالمفهوم اللي تحس معاها إنها بتعكس انتماء موحد لشعب أو عرق بربري. وبتعتمد اللغة الأمازيغية في كلامها من 20 ل 30% على اللغة العربية. وعشان يوصل الأمازيغ للغة موحدة ما بينهم في كل البلاد فده بيستلزم إن ممثلين من كل اللي بيتكلموا اللغة الأمازيغية إنهم يجتمعوا مع بعض عشان يتفقوا على المصطلحات اللي هيستخدموها للتعبير والدلالة على شيء واحد. وفي خطوة حديثة قرر الملك محمد السادس ملك المغرب إنشاء المعهد الملكي الأمازيغي بهدف إبداء الرأي للملك في التدابير اللي من شأنها الحفاظ على اللغة والثقافة الأمازيغية والنهوض بيها. وبالفعل تم الاتفاق على لغة أمازيغية واختاروا لكتابتها حرف التيفيناغ، والتيفيناغ دي هي الأبجدية اللي بيستخدمها الطوارق والأمازيغ لتدوين لغاتهم، وهي معروفة بالكتابة الليبية أو البربرية. والأمازيغ بيتوزعوا في مجموعات رئيسية، فمثلا في الجزائر هتلاقي بربر الأطلس البليدي وبربر الشاوية وبربر شناوة وبربر القبايل وبربر ميزاب، بالإضافة لبربر سنهاجة وبربر شلوحة المساء وبربر طوارق وبربر زناتة. وفي تونس هتلاقي بربر الشنيني والدويرات وبربر جربة وبربر ميتمانة. وفي المغرب هتلاقي بربر الشلوح وبربر الريفيين وبربر زناتة وبربر زيان. وفي ليبيا هتلاقي بربر نفوسة وبربر طوارق وبربر زوارة. وفي موريتانيا والسنغال هتلاقي بربر سنهاجة. وفي النيجر ومالي وبوركينا فاسو هتلاقي بربر طوارق. وفي مصر هتلاقي بربر بينتموا القبائل الهوارة، ودول بيتمركزوا في واحد سيوة ومحافظة جنة. وبمناسبة الكلام عن سيوة الحلقة اللي جاية إن شاء الله هتكون عن واحد سيوة. والأمازيغ لهم تاريخ بيمتد لأكثر من 3000 سنة، وعندهم تقويم زمني خاص بيهم، وإحنا حاليا بالنسبة لتقويمهم في سنة 2971، وبتقويمنا الميلادي إحنا في سنة 2021. والأمازيغ بيحتفلوا برأس السنة الأمازيغية في 13 يناير من كل سنة، واحتفالهم ده بيرجع لتاريخ 950 سنة قبل الميلاد، لما انتصر الملك شيشينقي الأول على رمسيس الثالث وأسس أسرتين فرعونية وهم الأسرة 22 والأسرة 23.
والأمازيغ لهم علم خاص بيهم وهو علم ثقافي بيوحد الأمازيغ بيرمز لأرضهم واللي بيطلقوا عليها تمازاغا. ويعلم الأمازيغ اعتمدوا الكونغرس الأمازيغي في سنة 1998 في الاجتماع اللي عقده في جزر الكناري، وهو ليه 3 ألوان الأزرق والأخضر والأصفر، وعليه رمز الزاي باللون الأحمر واللي بيرمز الهوية الأمازيغية، واللون الأزرق بيرمز للبحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي، واللون الأخضر بيرمز لطبيعة وجغرافية شمال أفريقيا، واللون الأصفر بيرمز للصحراء الكبرى، واللون الأحمر بيرمز للمقاومة. ولحد هنا الحلقة خلصت، ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الحلقة. ودلوقتي لو بتشوفنا على اليوتيوب اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وإذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك فاعمل متابعة صفحة محمود علي تي في وشارك الموضوع مع غيرك عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.